بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه وبسعاده كده دايما يا رب. النهارده هنعمل مع بعض البسكوت الجميل بتاعنا ده، اللوحه الفنيه اللي بتتكلم عن نفسها الجميله دي. الحاجه كده اللي هي حاجه ايه، مقرمشه وجميله اهي. سامعين الصوت؟ مفيش احلى من كده. بصوا شايفين بتتكسر بسهوله جدا، مش معضمه ولا حاجه. يعني ايه معضمه؟ مش اللي هي مقرمشه وناشفه، لا، مقرمشه وناعمه، مقرمشه وناعمه. تحطيها في بقك تدوب. بسكوت النواعم بتاع مين؟ اكلات سهام. الحاجه الجميله. عندك مكنه هتشتغلي، ما عندكيش مكنه هتعملي كده الحاجات الجميله دي كده بالقطاعه. جميله جدا جدا جدا، يعني يشتغل معاكي بكله، مكنه، قرطاس، قطاعه، اي حاجه. شايفين حلاوته وجماله؟ اظن مفيش احلى من كده ولا اجمل من كده. يلا بينا نروح نسمي الله ونصلي على النبي كتير ونشوف مقاديرنا مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه وبسعاده كده دايما يا رب. كل سنه وانتم طيبين وبخير ان شاء الله. النهارده هنعمل مع بعض بسكوت البرتقال بطريقه جميله جدا جدا، ان شاء الله هتعجبكم باذن الله. البسكوتيه هتبقى جميله كده ومقرمشه كده ولونها تحفه معانا، والطريقه سهله وبسيطه. الطريقه اللي احنا هنعملها ممكن ست البيت اللي هي بتشتري ما بتعملش، سهله ليها. البنات اللي مبتدئه اللي لسه داخله المطبخ بكل بساطه، حاجه سهله كده والنتيجه هتبهرك ان شاء الله. عندي هنا الكميه اللي انا هنعملها ل 2 كيلو دقيق. حابه تعملي الكيلو بتقسمي كل المقدار اللي عندي 2 كيلو دقيق، 10 بيضات، 400 جرام من السكر، نص كوبايه من عصير البرتقال، نص كوبايه زيت، بشر برتقال كده معلقتين صغيرين. لو مش حابه ممكن تستغنى عنهم خالص، مفيش اي مشكله خالص. عندي هنا كيلو من الزبده، 2 بيكنج باودر، وهنقول امتى نشيل واحد وامتى لو هنستخدمه دلوقتي واحنا بنعجن. وعندي هنا واحد كاسترد، او ممكن نستبدل الكاسترد ده بتاع الفانيليا ده، نستبدله بايه؟ بنشا. ده بيدينا، هنحكي دلوقتي ده بيعمل ايه وايه عشان ما نتوهش مع بعض كده على المقادير. عندي فانيليا عشان البيض، والفانيليا السائله دي بتكون تحفه جدا يعني، عشان ما يكونش فيه زفاره ولا اي حاجه. ريحه برتقال. كل دي المقادير بتاعتنا. حابه انت بقى، في ناس ما بتحبش البرتقال، تبدل البرتقال بالحليب. بدل البرتقال حليب. وممكن بدل البشر بتاع البرتقال جوز الهند. تمام كده. يبقى في حاجات احنا ممكن نبدلها وتديكي نفس النتيجة. حبة بالبرتقال كده تمام. حابة تغيري قلنا حليب وجوز الهند، ما انت حابة حليب بس وبتشيلي جوز الهند مفيش مشكلة. انما الزبدة والزيت والمقادير التانية زي ما هي. طيب الناس اللي ما بتحبش دلوقتي تعمله مثلا بنشادر، انا هنحط عليه ايه؟ نص معلقه نشادر كده. ما انتش حابه النشادر مفيش مشكله خالص، بتستبدلي النشادر بايه؟ بانك بتضيفي الكيسين البيكنج باودر عادي جدا، وبيطلع تحفه ومهوي وخفيف وجميل جدا جدا. الاتنين دول ماده رافعه، يا تحطي 2 بيكنج باودر، يا اما تحطي 1.5 من ده وتحطي نص معلقه نشادر. تمام كده كل مقاديرنا. هنطبق دلوقتي خطواتنا مع بعض. الزبدة حبايب قلبي بدرجة حرارة الغرفة، ما ينفعش تطلعيها من التلاجة او من الفريزر وتضربي فيها على طول، لا، بصوا بدرجة حرارة الغرفة عشان دي بتدينا ايه؟ نتيجة بتفرق معانا. بتفرق معانا لما تكون الزبدة مجمدة، او ان هي تكون كده بدرجة حرارة الغرفة. وما ينفعش برضو ان هي تكون سايحة كده. بعد كده هنضربها الزبدة الاول لوحدها كده لحد ما يبيض لونها كده. كده حبايبي هننزل بالسكر بتاعي. وطبعا السكر لازم يكون منخول، ما يكونش فيه كلاكيع كده، ويكون سكر بودرة افضل يعني. كده هنضرب السكر بتاعي لحد ايه، طبعا السكر واحده واحده كده فيه الاول من غير مضرب ولا حاجه عشان ما تبهدليش الدنيا، عشان خاطر ايه؟ ما يطلعش منك البودره بتاعته كده، واحده واحده ويبهدلك الدنيا. هنضربه بقى لحد ما يبيض لونه برده، وهنشوف مع بعض نكمل مع بعض كده. والمضرب بتاعي شغال. هننزل ببيضه بيضه، ما ينفعش ننزل بكل البيض، واحده واحده. ولما البيضه خالص تدوب مع الزبده، شايفين انا ضربت الزبده والسكر لما لونهم بقى كريمي كده. هننزل ببيضه بيضه ونضرب البيضه لحد ما تختفي خالص، وننزل بالبيضه التانية. هننزل كده واحده واحده، شايفين البيض اهو واحده واحده. احنا بننزل بالبيض كده واحده واحده يا حبايبي، الاخر واحده اهو، شايفين؟ تفضلي تنزلي بقى واحده واحده، ده من سر نجاح الكحك معاكي، البسكوت عفوا معلش. لما بقى كريمي بالشكل ده، هننزل بقى بالفانيليا بتاعتي، ازازه كده.
وهننزل بالبشر البرتقال بتاعي. الريحة بتاعت البرتقال دي هنخليها اخر حاجة. هنضرب دول مع بعض كده. كده انا ضربت الفانيليا بتاعتي والبرتقال. هناخد بقى نص معلقة النشادر دي هنحطها على نص كوباية العصير البرتقال كده ونقلبها. هتفور معايا كده. هنيجي منزلاها على الزبدة كده. كده هننزل عشان نعزز البرتقال ويبقى لونه جميل بكيس من التانج ده او فروتي، اي حاجه موجوده عندك عشان يدينا اللون ده اضافي. ما انتش حابه تحطيه مفيش مشكله خالص. هننزل بيه كده، ده يدينا اللون اللي احنا بنشوفه، اللون البرتقاني الجميل ده. وبعد كده برضو هنضربه. ننزل بكيس من البيكنج باودر كده، الاتنين مع بعض. طب ليه انا بنحط المواد الرافعه كده قبل ما نحط الدقيق؟ لاننا ممكن ما نحتاجش الدقيق ده كله. انتوا عارفين في دقيق ما بيشربش السوائل يعني ايه كتير. فهنقلب كل ده مع بعضه كده بالراحه واحده واحده كده. حبايبي الكيس بتاع الكاستر اهو. حابه تبدلي بداله بالنشا مفيش مشكله خالص. معلقتين كبار مليانين من النشا، الاتنين بقدوا نفس الغرض يعني. ما عندكيش ده مش مشكله خالص. كده انا حطيت كيس من البيكنج باودر. هنحط بقى ايه نص الكيس التاني اهو بالمعلقه كده. يعني حوالي ايه معلقه مش مليانه، نص معلقه كده قولي اهو. والباقي بقى تشيليه كده وتقفليه. يبقى حطينا كيس ونص من البيكنج باودر ونص معلقه نشادر. انت مش عايزه تحطي النشادر تحطي الكيسين كاملين. كده بقى الشغل هيبدا بايديا بقى كده. هناخد الدقيق بتاعي كده واحده واحده ندوب ما شاء الله ما شاء الله الحاجه دي كده. وبعد كده هناخد الدقيق بالتدريج واحده واحده، مش كله مره واحده يعني. والبسكوت يا حبايب قلبي مش عجن. البسكوت يا حبايب قلبي تقليب كده بس، يا دوب يشرب الماده الدهنيه اللي فيه كده، مفيش عجن خالص. طبعا هتعملي البسكوت بالكيس لازم بيكون قطره شويه، يعني ما تحطيش كل كميه الدقيق اللي عندك دي، نقصي منها شويه حوالي كوبايه كده. هتعملي البسكوت بتاعك بالمكنه لازم تحطي الاتنين كيلو. هنحط كل الكميه بتاعتي كده عشان طبعا انا هعمله بايه بالمكنه. عامله 2 كيلو من البسكوت، كيلو ليا وكيلو لاختي عشان اختي تعبانه يعني كده يا حبايبي. ادعوا لها كده ربنا يشفيها يا رب ويعفى عنها ويشفي كل مريض يا رب بحق الايام الكريمه دي. كده شايفين بايدك كده اهو مفيش عجن خالص. عندك العجان تحط اللي هو بتاع العجن مش بتاع الضرب عشان ما ينفعش، هو لازم بس يتلف كده. كده فاضل الزيت في الاخر خالص. هنحط الزيت اخر حاجه. كده هنحط بقى ايه ريحه البرتقال بتاعتي كده حبايبي. انا حطيت كميه الدقيق ال2 كيلو اللي كانوا هنا. طبعا ايه هي كده للكيس جميله جدا جدا جدا. فانا هنحتاج كمان شويه دقيق بس هننزل الاول بريحه البرتقال بتاعتي دي. الريحه دي يا حبايبي قلبي اللي مش عايز يحطها مفيش مشكله خالص. وهننزل بشويه الزيت يخلوه مقرمش معايا جدا جدا جدا. نص كوبايه من الزيت كده شوفوا كده حوالي اهي يعني ايه اقل من كوبايه دقيق. ناخد منها برضو بالتدريج. هنحط كمان الشويه اللي باقيين دول. حطيت حوالي كمان كوبايه كده يعني هي كلها كوبايه بعد الاتنين كده وتمام كده. السكر حسب رغبتك يعني. انا عندي هنا ال 700 جرام عاملين كوبايتين سكر بدي. حابه تزودي برضو نص كوبايه مفيش مشكله خالص. كده حبايبي العجينه بتاعت المكنه لازم تكون بتقطع كده معاكي زي ما قلت لكم. عجينه الكيس لازم تكون ايه تكون طريه شويه كده. تمام قوي قوي كده. الريحه ما شاء الله طالعه تحفه وجميله. انا هنسيبه بقى يرتاح شويه كده. والماده الرافعه اللي فيه اللي هو البيكنج باودر مع النشادر كله مع بعضه يتفاعل مع بعضه كده يعني حوالي 10 دقايق بس كده. شايفين لونه جميل ازاي؟ نلم الدنيا اللي انا فيها دي وبعد كده هنقطعه ونوريكم شكله ازاي عامل ايه. كده حبايب قلبي العجينه بتاعتي تكون كده اهي مفروله كده بنفس النظام ده كده. هنحطها في المكنه وندور المكنه كده هتطلع معانا جميله جدا. نظبط كده بتطلع معانا بكل سهوله اهي. بتاخديها على ايديكي كده اهي وترصيها هنا كده واحده جنب واحده. طبعا تعمليها كلها طول ايه واحد كده
كده اهي بتطلع بكل سهوله خالص. جدا اهي. طبعا ايه لما يكون حد بيدور وايده خفيفه ما شاء الله يعني، فالعجينه بتنزل بسهوله جامد. هنا بقى ايه هنظبط كده الطول بتاعي عشان انا مش ملاحقه يعني، العجينه بتنزل بصراحه ما شاء الله عليها يعني. تظبطي الطول بتاعك كده، تحاولي تخليه كله ايه زي بعضه كده اهي، تطلع معاكي بسهوله اهي. وتحاولي برضو ما تخليهاش معوجه معاكي، عشان لو طلعت معوجه معاكي بتبقى وهي مستويه برضو معوجه معاكي. العجينه سهله وبسيطه اهي، مفيش احلى من كده. حاجه ايه زي الحلاوه في الملبن زي ما بيقولوا اهي، حلاوه في السكينه قصدي. هنظبط كله كده وايه ونكمل بنفس النتيجه. طيب طلعته من الفرن اهو، شايفين لونه جميل جدا وتحفه اهو، ولا لزق ولا ما لزقش في بعضه يعني لان حجمه ما زادش اهو، شايفين ولونه تحفه وجميل. اظن ما فيش احلى من كده. سامعين القرمشه بتاعته اهو لسه طالع من الفرن كمان. والمفروض معلش يا ريت اتكسرت من ايدي لان هي سخنه اصلا. المفروض تسيبوه حوالي ايه 3 دقايق في على الصينيه كده لما يهدى، 3 دقايق بس ياخد من السخونيه برده بتاعه الصينيه، وبعد كده تفضوه. وهنقول لكم على طريقه تفضل محتفظه بالقرمشه دي كده لاخر بسكوتيه ماشي. فكده هو ده الشكل اللي بعد السوا يعني، ومش لازق ولا اي حاجه. شايفين ما شاء الله ما شاء الله عليه يعني. كده حبايب قلبي شايفين شكل البسكوت بتاعي. فانا بطلعه من الصينيه من الفرن او من الصاج، بحطه كده على حاجه واسعه كده يتهوى معايا ويبرد خالص كده اهو. شايفين البسكوت وجماله، شايفين السوا بتاعه سوا على الهادي خالص ومقرمش، مقرمش وناعم ومش بيتكسر ولا اي حاجه، بيدوب في البق دوب كده ومش بيتكسر. سامعين القرمشه بتاعته حاجه كده تحفه من الاخر. كل مكوناتنا والمقادير بتاعتنا هي اللي بتدينا النتيجه التمام الحلوه الجميله اللي قدامنا دي. طيب انا قلت لكم على فكره، هقول لكم على فكره جميله قوي قوي. الفكره ايه هي؟ ان انت تعبي البسكوت ده، ما تعبوش في علبه، تسيبيه لما يبرى ويهدى خالص كده، وترصي واحده جنب واحده كده بالراحه خالص بهدوء كده في كيسه زي دي كده. وبعد كده هتقفلي عليها خالص كده. طبعا ده بارد بارد جدا خالص، تسيبيه لما يهدى خالص. وبعد كده هتقفلي عليه خالص كده كده اهو، لازم كده عشان بصوا تطلعوا كل الهواء اللي في الكيس، تخرجوه كده بالراحه كده، وتقفلي الكيس كده، تربطي ربطه تمام كده، وتحطيه في العلبه زي ما انت عايزه كده، يفضل معاكي لاخر بسكوتايه مقرمش. سامعين قرمشته في الكيس؟ اظن مفيش احلى من كده ولا اروع من كده اهو. تقفلي ترصي كل البسكوت بتاعك وتقفلي وتحطيه في علبه. ما تحطيليش البسكوت في علبه وتقفلي عليه تقولي علبه محكمه، لا مش عايزه علبه محكمه، انا عايزه البسكوت بتاعك يتحط في ايه، في كيسه زي دي كده، وتربطي عليه كويس جدا. بس اهم حاجه حبايبي ما تروحوش تحطوا البسكوت وهو سخن وتسيبوه يعرق ويطرى منكم ويجي عليه العرق بتاع الكيس، وتقولي هي قالت سهام حطوا البسكوت في كيس. لا، البسكوت لازم لما يبرد ويهدى. وانا قلت لكم تسيبوا البسكوت في الصينيه ياخد راحته خالص يبرد، وبعد كده تطلعيه هنا تهويه، وبعد ما تهويه خالص ويبرد تحطيه في كيس وتحكمي الكيس زي ما وريتك وتحطيه في علبه. وعن تجربه بقى، واكتبوا لي كده في الكومنتات ايه رايكم في الفكره الجميله دي. مستنياها منكم التعليق ده بعد العيد، بعد العيد تعرفوا النتيجه بتاعته. شايفين القرمشه؟ سامعين؟ مفيش احلى من كده، وناعم وريحته تحفه وقلب المكان. وادي يا حبايبي اخر صينيه خالص معايا اهي. اول صينيه زي اخر صينيه، انا سبته لما يهدى شويه كده في الصينيه وبنطلعه كده نهويه. سامعين قرمشته اهو؟ سامعين اهو؟ حاجه مفيش احلى من كده ولا اروع من كده. بنفس الطريقه بس كده، والحركات والتكات بتاعتنا دي هتدينا نتيجه جميله مبهره، هتعجبك جدا جدا جدا. تعجب ضيوفك كده لما اول ما تقدمي لهم البسكوت ده. النتيجة بتاعته تحفة التحف بصراحة يعني. اسمعوا بس اكلات سهام كده، ولايك وشير يا حبايب قلبي عشان الحاجات الجميلة دي توصل لنا وتوصل لأكبر عدد يا حبايب قلبي. شايفين؟ مفيش احلى من كده. تسيبوا البسكوت يهدى وبعد كده تحطوه في كيسة زي دي، وبعد كده في العلبة. طبعا انا عندي كمان ايه الحتة اللي كانت باقية من العجينة بتاعت اللي في المكنة، هنوريكم انا عملتها ايه.
وده يا حبايب قلبي البسكوته الحته اللي كانت في القلب بتاعه المكنه، انا طلعتها وقطعتها بططتها كده، فردتها بنفس السمك، اقل من ده شويه كده، وقطعتها بقى حبه تقطعيها كده بقى ورده نجمه اي حاجه. شايفين عملت معانا ايه؟ يعني اللي ما عندوش يا حبايب قلبي المكنه ولا الكيس يجيب بالقطاعه بيقطع ويعمل اشكال جميله قوي. شايفين البسكوت وجماله وحلاوته؟ اظن ما فيش احلى من كده ولا اطعم من كده ولا اروع من كده اهو، ولا بيتكسر ولا اي حاجه، وبيدوب في البق دوب. مفيش احلى من كده. جربوا حاجاتي وان شاء الله هتعجبكم باذن الله. كده حبايبي ده الشكل النهائي للبسكوت الجميل بتاعنا، حاجه مفيش اروع من كده. شايفين بيتكلم عن نفسه، وده اللي احنا قطعناه بالقطاعه. جربوا بس البسكوت بتاعي المقرمش الجميل اللي بيدوب في البق، سامعين القرمشه؟ بصوا مش بيتكسر. مش بيتكسر ليه؟ لان ضربت الزبده صح، حطيت البيض واحده واحده، عملت خطواتي بالترتيب. مفيش حاجه اسمها البسكوت مش بيتكسر، لان البسكوت مثلا مش معضم، مش اللي هو ناشف، لا. بص مجرد بس ما بتمسكيها، بصراحه انا مستخسره يعني ابوظ واحده. شايفين اهي؟ احلى واروع من كده مفيش اهي. شايفين بكل سهوله اهي معايا جدا، وشايفين دايبه وجميله بتتكسر بسرعه كده. حبايبي جربوه بطريقتي وان شاء الله هتعجبكم الطريقه، وهتدعوا لي باذن الله. وكل سنه وانتم طيبين وبخير وبسعاده كده دايما يا رب. البسكوت بيتكلم عن نفسه يا حبايب قلبي، هيبهركم النتيجه بتاعته. واللي ما عندوش المكنه ولا عنده القرطاس يعمل بالقطاع البسكوت الجميل اهو. شايفين بيتكلم عن نفسه، حاجه كده تحفه من الاخر، حاجه فاخر من الاخر زي ما بيقولوا. البسكوت الجميل بتاعنا محتاج منكم لايك وشير وتفعيل الجرس كده، عشان الحاجات الحلوه دي توصل لاكبر عدد، وقناتي تكبر بيكم يا حبايبي واخواتي وكل متابعيني على راسي. بصراحه انا بحبهم كلهم، يعني كفايه بس تشجيعاتهم ليا وكفايه كلامهم الجميل، وربنا يا رب يكرمهم جميعا كده يا رب. كل سنه وانتم طيبين وبخير وبسعاده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.